مرحبا للجميع. راح نبلش كمان دقيقتين بس نستنى كمان ناس ينضموا لنا. خليكم معنا. مرحبا في جميع الحضور. شكرا للجميع اللي انضموا لنا في اللايف ستريم. شكرا للصبايا اللي انضموا لنا اليوم هسه بنتعرف عليهن. كتير مبسوطين فيهن وفخورين فيهن وحدة وحدة. أهلا وسهلا في الجميع. احنا لقائنا اليوم هو ضمن لقاءات واحد من لقاءات يوم المرأة العالمي اللي في جوجل عملناه أسبوع كامل. طبعا المرأة بدها سنة كاملة يعني مش أسبوع بس، دحشنا الأشياء في أسبوع واحد. وكثير مبسوطات إنه واحد من اللقاءات بشكل حصري كل المشتركات فيه نساء اللي بيشتغلن في جوجل. فكثير فخورين فيكن، كثير مبسوطين إنكن موجودات هون، ويسعدنا كثير إنه مشاركات في البانل. وتعالوا نتعرف عليكن شوي. شو رأيكم تعرفوا الجمهور مين أنتوا؟ واحدة واحدة. أنا شادن جرايسة من النصرة، ساكنة بحيفا، بشتغل بجوجل تل أبيب. إلي سنة بشتغل بجوجل بوظيفة Analytical Consultant، يعيدة أناليتيك. بشتغل مع شركة التك الكبيرة بالبلاد، بساعدها بكامبين التسويق اللي بتعملها عن طريق جوجل. مرحبا، اسمي سوار الياس، بالأصل من سخنين، ساكنة في حيفا وبشتغل بجوجل تل أبيب. بلشت قريب قبل 6 أشهر بالجوجل كلاود كسوفتوير انجينير. خلصت قبلها يعني علوم حاسوب مدعي مخشب بالتخنيون، وبعدها دغري بلشت هون وهيك. مرحبا، أنا مريان، الأصل من الناصري وساكنة بحيفا، أم لطفلين كتير نخشين صغار. صار سنة شوي وشوي بجوجل كسوفت وير انجينير. قبل كنت بإنتل 11 سنة كمان سوفت وير انجينير. مرحبا، أنا بيان من الفريديس، بشتغل في جوجل حيفا سوفت وير انجينير كمان في جوجل سجست. انضميت لجوجل قبل 3 سنين كستودنتيت. وقتها اشتغلت في كلاود في تل أبيب، بعدين نقلت على حيفا، اشتغلت في برايفسي، وبعدين اشتغلت كمان في سجست، وحاليا طالبة اللقب ثاني في جامعة حيفا. أهلا وسهلا فيكم صبايا، كثير مبسوطين فيكم. تعالوا نبلش شوي. كلكم حكيتوا عن تجارب مختلفة وجايين من خلفيات مختلفة، فاحكوا لنا شوي كيف وصلتوا لجوجل. كيف كان القبول لجوجل، المقابلات، كيف كان البروسيس من الأول. بيان تحكي عندك قصة. هي قصة مش طويلة، يعني إنه بدأت كستودنتد في جوجل عن طريق النتوركينج. عرفت إنه جوجل فتحت التسجيل للإنترنشيبس، فوقتها أخدت اللينك وسجلت اسمي. بعد فترة مش كتير طويلة أنت سجلتي في برنامج ستيب صح؟ لا، في برنامج الإنترنشيبس العادي. سجلت، وبعد فترة مش طويلة رجعوا لي، وبدأنا في تهليخ الرأي نوت العادي للإنترنشيبس، إنه 2 coding interviews أو بيعتمدوا technical interviews بيسموهن. وبعدين إنه once you are in the pool تبع جوجل، فبصيروا يعرفوك على تبتي مع أساس تلاقوا هتأمع. التهليخ ما كانش فيه إنه إشي معين، اللي صار إنه ما كانش فيه عوائق معينة، بس كتير أخذ وقت. يعني أنا بديت التهليخ في شهر 11 وبديت أشتغل في شهر 3 السنة اللي بعديها، فأخذ كتير وقت. أنا تجربتي شوي بتختلف عن بيان، لأنه ما خدنيش هالقد وقت.
كنت بآخر سمستر بالتعليم وبلشت أطلع على مسارات وهيك سجلت رجعوا لي عملت الرأيونات. أول إشي إنه أنا سجلت لفول تايم، فبالأول بتساوي رأيون تقني واحد، هيك سويت على ليلي بتساوي رأيون تقني واحد. إذا بشوفوا إنك أنت ملائم بندوك على كمان رأيونات اللي هن 5، 4 منهن تقنيات وواحد اللي بيسموه جوجل نس واللي هو كتير بيشبه HR بس مش بالضبط. بالأربعة هدول ال5 الباقيات بتساوي منهن أو بتسويهن بيوم واحد أو بتسويهن بيومين. أنا اخترت يومين عشان كان أريح جسديا إني أسويهن. والإشي الحلو بجوجل إنه الرأيونات مش متعلقات ببعض. شو يعني؟ يعني إذا أنت سويت واحد ومثلا ما زبطش فيه كتير هذا بأثرش على باقي الرأيونات. يعني أنت بتساوي كل ال5 هدول وبعدين في اسمها hearing committee اللي هي بتقرر إذا أنت بتكمل أو لا، وبتقرر حسب كل ال5 رأيونات. اللي حسب رأيي هذا advantage كتير منيح لجوجل، لأنه إذا بتصير مثلا واحد ما يزبطش برأيون وهيك. بعد ال5 رأيونات هدول اللي سويتهم استنيت للريكروتر تحكي معي وهيك يعني استنيت الهايرنج كوميتي إنها توافق على إنه أنا ملائمة لجوجل، وبس وافقوا في مرحلة إنك تختار تيم. فبهاي المرحلة إنك تختار تيم أنت بتمرق مع زي مقابلات، بس هي مش عن جد مقابلات، هي ساحة عادية بين أكتر من كفتسة، وحسبها أنت بتختار يعني إذا أنت ملائم، إذا أنت بتحس حالك ملائم، وإذا أنت كمان قلت وكمان الكفتسة قالت أز بتروح لهي الكفتسة هيك. بدي أسأل صبايا، إحنا بنعرف إنه الشغل الهايتك مش إشي سهل وبالذات للصبايا يعني مش إشي هوين، فهل لقيتوا دعم خلال طريقكم برضو لما بلشتوا تعليم، لما بلشتوا تدوروا على شغل؟ هل الصعوبات اللي لقيتوها إشي بيقدر الواحد يتعامل معه لحاله ولا بحاجة لدعم؟ قديش الدعم مهم لإلنا كنساء في الهايتك؟ عم بحكي عن تجربتي. بلش الإشي بالمدرسة. كنت بتخصص مدام حشاف، واللي وجهني لهذا الموضوع هو أستاذي بالمدرسة. وقتها كمان كتير دعمني، وأنا كنت مترددة إذا هذا هو الموضوع اللي بدي أتعلمه ولا لأ، بخصوص إنه من ناحية ساعات شغل وكوني رح أكون بالمستقبل وهاي الشغلات. بس هو كتير شجعني وخلاني أحكي مع كتير اللي كانوا صاروا بالمجال، مع إنه وقتها لما فتت ما كانش الكمية يعني اللي إسا موجودة، مع إنه بعد هالكمية مش كتيرة. يعني بحكي عن إسا أنا موجودة بفرقة اللي فيها قريب 10. إحنا من بناتن 2 نساء، أنا واحدة عربية والتانية يهودية، وعربيات يعني شوي أكتر. وأنا وياها بنفس الطابع، عم نحكي عن كمال اللي فيها كتير، أنا وياها بس بنفس الكمام. بعدين أنت بتفوتي على مجال، عم بحكي أنا قبل يعني بال2008 بلشت تعليم. فتت كنا كتير عربيات وكان الإشي كتير حلو، ووقتها قالوا لنا بالتخنيون إنه الفوج تبعكم كتير كبير، بس فجأة الكل اختفى. وضلوا معي 2 3 وكان الإشي مش كتير حلو. ما كانش في حياة اجتماعية كتير. هي مشكلة، النشرات تبعت الطلاب العرب مشكلة وبالذات عند النساء. وفي كتير نشرات بتصير من الجامعة لسوق العمل إنه بخافوا يلاقوا شغل وكذا. ف كيف باقي الصبايا كيف دعموكم عشان تبلشوا تتعلموا وتشتغلوا؟ أنا من طرفي يعني كان الإشي كتير صعب، لإنه كان موضوع جديد، حدا بيعرف بعده إيش يعني، ما كانش هاي البانيلات اللي تنعمل اللي حدا يجي يشرح، نشوف صبايا اللي بيشتغلوا في الهايتك. فكيف كانت تجربتكم مع الإشي؟ أنا بتخيل تجربتي شوي بتشبه تجربتك، لأنه بتخيل مثلا من فوجي بالمدرسة بتخيلش في كمان واحدة اللي فاتت مدعي محشر، فكان صعب يعني ما حسيتش بالأول هالقد دعم. إنه كتير سمعت إنه موضوع للشباب، إنه لا تروحي لهيك موضوع. فبعد ما قعدت قريت الأشياء فرجيت الناس الريليفانتد إنه لا الموضوع مش بس للشباب، وإنه بتعلقش إذا أنت شاب أو بنت، بينفع تنجح بالموضوع إذا أنت حبيته كفاية.
بعدين بعد ما سويت هاي مرحلة الإقناع صار في كتير دعم كتير كبير، بس صار يشوفوا مثلا اللي حوالي أصحابي وأهلي إنه لا عم بنجح بالموضوع، صاروا إنه بالعكس دايما إنه يدافعوا عني، دايما يدعموني، دايما يقولوا لي إنه أنت بتقدري. حتى لما أنا كنت أحس إنه صعب وبديش كانوا هني يقولوا لي لا أنت بتقدري كفاية. وهذا حسب رأيي أهم إشي يعني بالدنيا. طبعا الدعم أهم إشي في هاي المواضيع برضو للشباب، يعني مش بس للصبايا، موضوع صعب. بدي أسأل عن أنواع الشغل اللي بينفع نشتغلها في الهاي تك. شادي إن أنت قلتي إنه بتشتغلي يعدسة أناليزت، فإيش يعني الإشي، وهل حدا اللي مش متعلم مواضيع تكنولوجية بينفع يندمج في الهاي تك ويشتغل في شركات هاي تك كبيرة؟ من تجربتي أنا كمان بالنسبة للسؤال اللي قبله، لما بديت هيك هقرا عن موضوع، أنا تعلمت هندسة صناعة وإدارة على سيافني هول بالتخنيون، ولما بديت شوي آخر صف 12 أو بعد المدرسة بشوي أفكر بهذا الموضوع، الناس اللي هي عندها خبرة قديمة بالمجال كنت شو تعمل تشتغل بالمصانع. هذا كان ردة الفعل الأولى اللي كنت أخذها. بس الموضوع هذا مثلا هندسة صناعة وإدارة هو موضوع اللي كتير اتطور مع السنين وكتير فات ودخل بمجالات الهايتك. اليوم فيش شركة هايتك فيش فيها مهندسي تعسيافني هول أو مهندسين صناعة وإدارة بكتير مجالات، منهن اللي بيروحوا على مجالات الديجيتال ماركتينج اللي هو المجال تبعي، منهن اللي بيروحوا على مجالات الأوبريشنز. كل شركة كبيرة في قسم أوبريشنز كتير كبير وبحاجة هيك مهندسين. فالموضوع تبعي هو كان بالضبط الدمج المريح لإلي من ناحية إنه أنا بحب التكنولوجيا، بحب مواضيع الهايتك، علم الحاسوب وإلى آخره، بس مش عن جد بدي هقعد أكون بالآخر سوفت وير انجينير وأشتغل مع المحشف كل نهار. كان عندي كمان رغبة إني أشتغل مع ناس أكتر، يكون في طرف اللي هو أكتر بإدارة الأعمال أو هاي المجالات. فلقيت الدمج المزبوط، والحقيقة إنه مجالات الشغل كتير وسيعة اللي بيتعلموا هاي المواضيع زي الشغل تبعي اللي هو بالديجيتال ماركتينج. بدي أضيف إنه إحنا كمهندسات بنشتغل في فريق اللي متنوع، فيه مش بس مهندسين، فيه وظائف مختلفة. هاي بالضبط الشغلة اللي كنت أعلق عليها، إنه في كثير ستيغما موجودة عنا في المجتمع، خصوصا إنه أوكي مهندس سوفت وير انجينير يعني أنت قدام المحشف كل النهار بتعملش إشي وخلص، بتعبوش عينيك بتعبش ظهرك. لا، إنه أنا بشتغل كجزء من تسافت. أفكر هذا ريليفنتي للأسئلة اللي بعدها. أنا باشتغل كجزء من تسافت، بس إنه إحنا فرقة، يعني في كتير interact خبراتيت، إحنا مجبورين نحكي مع بعض. يعني جزء كثير كبير من النهار إنه أنا باحكي معهن، بنحاول نحل المشكلة. في عنا clients بنحكي مع الclients تاعونا، فإنه أفكر جزء من نهاري، يعني ممكن تمرق علي نهار أيام اللي أنا فيها إنه مش عن جد باقعد قدام المحشر، أغلبه مع ناس وهيك. بالضبط جبتينا للسؤال اللي بعده، إنه كيف اليوم تبعكم في الشغل؟ فعلًا بنعمل كثير لقاءات مع طلاب مدارس مثلًا اللي بيسألونا يعني والدي أقعد أشتغل الساعة 10 ساعات قبال المحشر، ما أحكيش مع بني آدمين، وهل كل الشغل بس برمجة؟ فكيف اليوم تبعكم بيمشي بشكل عام؟ غير يعني فترة الأكل والقهوة والاستراحات في جوجل. كتير اجتماعات. بالضبط. في كتير اجتماعات، في كتير تخنون، حكي ديزاين لمشاكل، نقاشات حوالين حل المشاكل. في كمان أوقات اللي بس بتقعد بتفكر بالحل، ممكن لحالك ممكن مع تسافت. وفي الشغلات الحلوة اللي بعطوك إياها الهايتك، الفطور المدلع الصبح والغداء والقهوة والتسالي. ففي كتير أشياء حلوة. وحضر الكوشر. حضر الكوشر. ده أهم واحد. كمان. طب بما إنه فتنا على الأشياء الحلوة وكذا، فصبايا كيف حسّيت الwork life balance تبعكم؟ هل في هيك إشي والّا خلص بس شغل اللي بفوت على الهايتك كتل حياته وبطل عنده اجتماعيات وكذا، بالذات الصبايا اللي عندهن عيلة وولاد؟
آمم، من ناحية الشغل إيش باعطي كتير، يعني ما كمّلناش نحكي عن المساج، حادر كوشر، كل إشي موجود، وفهمت كمان قبل الكورونا كان في قصص شعر وأضافر، فكل إشي موجود بالكامبوس وفيش حاجة الواحد يعني يفكّر كتير وين بده يروح، وكيف يمرّق وقت وكيف يرتّب وقته مع المسيمات اللي هي خارج الشغل. بس من ناحية ولاد آآ الشغل هو يعني مقدجار وخصوصًا إنه إحنا موجودين بأغلبية اللي هي مش نسائية، ف والولاد بيروحوا مدارسنا العربية بيروحوا على 15:00، 15:30 بالحالة المنيحة، وباشتغل لساعات مش قبل ال17:00 ما حدا بيجبرني أشتغل لهاي الساعة، بس الحلو إنه بتقدر يعني تقرر أنا إسا بدي أعطي push بالشغل، بتعطي push وحلو كمان تقدر تقول أوكي أنا إسا بدي أروّق شوي وأعطي وقت أكتر لعيلتي، الكل بيتفهم وأقدر أطلع أبكر، ما حدا بيقول لي وين رايحة، ما حدا بيوقف لي على الساعة. بالضبط، هاي المرونة اللي موجودة في الhigh tech كتير مريحة، الواحد بيقدر اليوم يشتغل 4 ساعات، بكرة يشتغل 10 ساعات، ويلاقي وقته بالضبط بالطريقة الملائمة لإله. آآ بضيف على هاي الشغلة إنه بالآخر كتير من شرك الهاي تك مش عن جد بتهتم أنت شو عم تعمل كل 5 دقايق، بالآخر فارق معاهن يشوفوا إنك أنت عم تعطي نتائج. حتى لو الإشي بيقول إنه في يوم بدي أروح أجيب الولاد أو بدي علي شغلة تانية، حتى شغلات اللي هي لنفسنا، يعني أنا المدير تبعي كتير بدعمني بشغلات إنه إسا في هذا الإشي أنا بحاجة لإله كشادن كتطور بريت إطار الشغل، أوكي فيش مشكلة بتحطي أنت بهذا النهار عندك شغلة طالعة من الشغل كم من ساعة فيش ولا أي مشكلة، ما دام في هاي الثقة بيناتنا بالآخر إنه أنا بوقف بالديدلاينز اللي هو بعطيني إياهن وبورجي أنا التوتسات، فالإشي كتير بعطي جمشوت. صح في كتير ناس بتتخوف من هاي الشغلة كل ساعات بدها تروح للهاي تك، لأ بالمرّة في كتير جمشوت ما دام الواحد بيعرف يقسّم وقته صح، ويعني هاي الجمشوت في كتير ناس يعني بتفكّرها إنها فوشطة كإنه يالّا جمشوت ما حدا بيطلّع عليه فأنا باطلع كل يوم من الشغل، لأ من ناحية بتطلّعوا بدهن التوتسات، من ناحية تانية معطينا الحرية تبعتنا. صح، بالآخر على الأمانة يعني طبعًا إحنا جايين نشتغل، فبيقولوا لنا اعملوا إيش ما بدكم بس فرجونا بالآخر النتائج. صبايا بدي أسأل عن نرجع شوي لورا إيش الأشياء اللي ممكن حدا اللي بده يفوت على مجال التكنولوجيا والهاي تك يعملها اللي هي خارج نطاق الجامعة والتعليم، اللي ممكن تساعده وتعطيه دفشة إنه يلاقي شغل أو يقدم لشركة كبيرة أو حتى لشركات أصغر، إيش بتنصحوا؟ واحدة من الأشياء الإيجابية إنه عدد العرب قاعد بيزيد في الهاي تك، إنه صار في عنا كاهلات عرب في الهاي تك اللي هي عم تعطينا كثير resources إنه للناس اللي بدهن ينضموا لهاي الكاهلة. فمثلا في حاسوب وفي تسوفن اللي هن بحطوا إذا الطالب توجه لهن بحكي لهن أنا في مرحلة كذا وكذا من حياتي وحابب أبدأ أدور على شغل، فهن بيحطوا له إنه mentor واحد على واحد اللي بيدعمه، مش شرط يكون هو من ناحية قدرات بحاجة دعم، ممكن يكون إنه إحنا عشان الواحد ينخرط بده كتير مساعدة غير إنه قدراته تكون منيحة، مثلًا يحسّن الكروت حيّم تبعته أو يكون عنده networking. كتير مهم الواحد يقوي الnetworking تبعته، لإنه كثير دارج في الشغل تبعنا إنه حذر ما في حذر، فكده الواحد يكون عنده networking عميقة وقوية على أساس يقدر إنه يستغلها بعدين لمّا يدوّر على شغل. بالضبط، يعني في كتير موارد أو مصادر واحدة من التنتين اللي بتساعد الطلاب إنهم ينخرطوا في المجال ومنيح الواحد وفيش حاجة يخجل إنه يستغلها، إنه في جمعيات بتساعد استغلها، بيساعدوك بيعطوك mentor خُد mentor. باعرف إنه عندنا إحنا على العرب ego يعني إنه لأ بدي أعمل كل شي لحالي وكذا، بس هذا الدخول على هذا المجال مش إشي هوين يعني، فالواحد دايمًا بده كل المساعدة اللي بيقدر ياخدها.
أنا مثلًا كنت كتير أشترك مثلًا قبل جوجل في hackathons وفي meetup وهيك بنيت network كبير اللي عن طريقه قدرت أوصل بشي مرحلة لجوجل. فمهم إنه الواحد يكون عامل الأشياء اللي هي خارج نطاق الجامعة، اللي الشركات تشوف إنه هذا البني آدم بفكر خارج الصندوق شوي، مش بس من الجامعة على شغل وخلصنا. صح، خصوصًا إنه إحنا العرب دغري بنفوت على التعليم، ما عندناش الفترة اللي قبل نخدم جيش أو نشتغل أو بنساوي أي إشي اللي نزيده على الCV تبعنا نكسب فيه خبرة. حتى فترة التعليم هي فترة كتير مهمة إنه الواحد يكتب فيها networks اللي هن أوكي إحنا حلو إنه إحنا عرب وإحنا بنساعد بعض، بس بالآخر شرك الهاي تك هي أغلبها اليوم مش عرب. وإحنا بالتعليم هي أول مرة إحنا بنكون نختلط مع ناس اللي هن مش كلياتهن من نفس البيئة تبعتنا، وعندنا مجال إنه ننكشف لبيئة تانية اللي كمان هاي الناس كمان رح تروح تشتغل ويمكن أهون لها تفوت على الهاي تك. فإحنا لازم نحافظ على علاقات مع أي شخص نتعلم، نستغل فترة التعليم إنه نبني هاي العلاقات عشان بعدين وقت الهاي تك أنا لما بدي أفوت على شغل أهون إشي أعمله إنه أدور على حدا أنا بعرفه بيشتغل بهاي الشركة وأتوجه لإله يقدمني يشرح لي شوي عن الانترفيو بروسس. فاستغلوا فترة التعليم عشان يصير بعدين أهون. صبايا شو أكثر إشي بتحبوه في شغلكم؟ في جوجل بشكل خاص وبشكل عام يعني في الهاي تك، إيش أكثر إشي بتحبوه؟ جوجل بشكل خاص هو الشعور إني باحس إني عم باساوي إشي اللي عن جد عم بيأثر على العالم. جوجل شركة اللي هي هالقد كبيرة اللي عن جد يمكن السطر الكود اللي باكتبه إسا يساوي تأثير هالقد كبير، يمكن الfeature اللي إسا باساويه عن جد كتير ناس تنبسط منه أو تستفيد منه. فباحس حالي مش بس صح عادةً بيقولوا إنه لمّا أنت بتشتغل بشركة كبيرة بتحس حالك برغ صغير، بس عن جد باحسّش هيك، باحس إنه لأ، عم باساوي شغلات اللي هي مهمة. أنا باحب الاحترام اللي موجود، إشي يعني من تجربة ومن محلات تانية اللي كنت أشتغل فيها، كمان يعني موجود احترام، بس الاحترام اللي موجود بجوجل الناس كيف بتقدّر بعض، كيف تحترم بعض، كيف تحكي مع بعض، بتتدخّلش ولا بخصوصية، وكيف تحترم أي حاجة البني آدم اللي قدّامه، كتير إشي مش يعني مفهوم ضمنًا. أنا باحب كيف بشركة زي جوجل خصوصًا إنه إحنا بنشتغل مع ناس اللي كملت كثير في حياتها، وناس عندها قدرات عقلية كثير، كثير، كثير عالية، إنه هذا الإشي باحسّه كثير بينوّر العقل وبيفتّح الإنسان، يعني أنا كبيان باحس حالي كثير اتطوّرت إنه كمان كإنسانة غير على من ناحية تخنت من لمّا فتت على جوجل. شو بتحبي؟ أنا الإشي اللي باحبه بشغلي هو المجال اللي اخترته. صح بيان حكت كمان عن المداعي شايف إنه هو مزبوط كتير منوع، بس اللي باحبه بشغلي هو إنه كل الوقت في ناس جديدة أنا باشتغل معاها، كل الوقت باشتغل مع شرك متنوعة بالآخر باشتغلش على product واحد، باشتغل مع أكتر من شركة وكل وحدة عندها العالم تبعها. فهذا إشي كتير حلو لإلي إنه كل الوقت باتعلم أشياء جديدة منهن. صبايا ذكرنا خلال النقاش مريان حكت إنه في عندها بس في ثنتين بس بالفريق نساء من كل الفريق. طبعًا هي مشكلة موجودة في الهاي تك إنه عدد نساء قليل، وعشان هيك إحنا بنعمل هاي اللقاءات وبنحاول إنه نعرّف النساء اللي موجودات في الهاي تك للباقيين عشان يتعرّفوا شوي على role models. هل قديش بتحسّوا إنه الإشي بيضايق في الشغل أو يعني ناقصكم إنه يكون في صبايا اللي بيشتغلوا معكم في نفس الفريق؟ هل الإشي عن جد إله تأثير؟ إله تأثير، أنا باقدر أقول لِك صار هيك نهفة، كان المفروض نطلع business trip قبل بفترة، وأنا باشتغل يعني الفرقة المصغّرة تبعتي اللي باشتغل معها هي أنا وكمان 2 شباب، وكان المفروض نطلع business trip وواحد منهن سأل هل بينفع أقول لمرتي تيجي؟ أنا باقول له: طبعًا خلّيها تيجي، في حدا باحكي معاه هيك بكون صفا مش وتافت بيناتنا. مع إنهن يعني آآ كتير بيحترموني وبيحترموا وجودي، ما فيش يعني أي هاي، بس دايمًا ناقص الجِفون،
في شغلات كمان مش هتافت بين النساء لبعض، باقدر يعني فيش يعني بين شاب لصبية في حياة كتير مختلفة، فكل واحد عنده اللي لمّا بنقعد نتغدى كل واحد عنده القصص تبعته، فيش هالقد الشغلات اللي مش هتافت بيناتنا. باقي الصبايا في عندكم حدا بالفريق في صبايا غيركم في الفريق اللي بتشتغلوا فيه؟ يعني أنا بالذات لسه نقلت فرقة جديدة، شو نقلت يعني الفرقة اللي فُت فيها تفرّقنا وسوينا فرقة جديدة، وإسا إحنا 4 بنات، وبتتخيلوش قديش الجو حلو، يعني كلّهن عن جد إحنا صاحبات وهيك، باحس في فرق، باحس هيك لطيف حلو، جو متعودة عليه خلّينا نقول، كتير حلو. مُريح أكثر يعني الواحد يشتغل فيه، آه، صح. مش إنه مش مُريح مع شباب بالعكس يعني كتير باتفق معهن، وكتير مرات كانوا أغلب الشُّتافين تبعوني شباب، بس باحس لازم يكون هذا التنويع، لازم يكون كمان بنات وكمان شباب، ولازم يكون قد بعض، مش إشي أكتر من إشي. آمم بدي بس أقول للجمهور إنه بينفع تكتبوا أسئلتكم عشان كمان شوي نجاوب على أسئلة، فاكتبوها في الchat وكمان شوي بنبلش نجاوب على الأسئلة. صبايا في إشي تاني حابين تضيفوه قبل ما نبلش نجاوب على أسئلة الجمهور، إشي حابين تقولوه للطلاب اللي حابين يسجلوا؟ في كتير طلاب سجلوا للقاء اللي حابين يسمعوا ويشوفوا نساء عربيات بيشتغلوا في الهاي-تك ويسمعوا من تجربتهن وتشجعوهن على الإشي. أنا باقدر أقول عن حالي إنه أنا كتير مبسوطة بالمحل اللي أنا فيه، كمان من ناحية شغل وكمان من ناحية يعني تحوم. ما كنتش يعني باشوف كتير صاحبات لإلي ولا وحدة بالهاي-تك، ما كنتش بالاقي حالي ولا بمحل تاني غير الهاي-تك، غير وين أنا إسا، اللي بيحب الموضوع يعني go for it. لازم تكوني عن جد تكوني تحبّي الإشي لإنه في عطاء وبس في كتير مقابل. معظم الصبايا هون مبتدئات شوي junior في الهاي-تك وأنتِ أكتر واحدة اشتغلتِ سنين. بتحسّي إنه صعب الواحد يثبّت فيه كتير وقت؟ يعني في مرحلة خلاص بده يفرُش؟ لأ، هذا كل الإحساس كنت أحسّه يعني قعدت 11 سنة بإنتل، شي مرحلة قُلت أنا يعني قد إيه بدي أضلني بنفس المحل، بس الحلو إنه دايمًا في الواحد إيش يطلّع لقدّام، في بينفع يغيّر تحوم، يغيّر شركة، الشرك كتير متحارة ببعض، فدايمًا في هتساعات جديدة، التحوم كتير بتقدّم، بجوجل نفسها يعني لا نهائي عدد الإمكانيات من ناحية بروجكتات، ودايمًا في إيش الواحد يتعلّم، وإذا الواحد بيحب كمان ياخد طريق تاني يعني يبلّش software engineer بعدين يكمّل على product manager أو على أي تفكير تاني بيقدر، والحلو كمان بجوجل specific إنه في إمكانية الواحد يختار مثلًا 20% من وقته يقرر بده يعمل أي إشي تاني اللي خصّه أو ما خصّوش بالsoftware engineer، يقول أنا بدي أروح أنا مثلًا بالsearch بدي أروح أعمل project بwaze، ساعتها يجرّب إشي بwaze أو يفكّر يقول بدي أعمل أي إشي تاني اللي هو ما خصّوش بالبتوح، ففي كتير إمكانيات وجوجل بتدعم. منيح إنه ذكرتِ ال20%. في حدا منكم صبايا بتعمل 20% أو بتعمل إشي اللي هو خارج نطاق البرمجة في نطاق الشغل اللي حابة تحكي عنه؟ أنتم كلّياتكم اتطوّعتوا بأشياء اللي موجودة في جوجل، فإذا بتحبوا تحكوا عن الإشي. بيان شو رأيِك mind the gap؟ آه، في عندنا في جوجل مبادرة اسمها mind the gap اللي هي وظيفتها إنه الهدف تبعها مش وظيفتها، إنه نتوجه للطالبات اللي بعدهن في الإعدادية أو في بداية إنه على وشك يفوتوا على الثانوية ويختاروا كإله تخصُّص، ونحكي لهن عن التحوم تبعنا، عن شغلنا، نحاول نزيل تخوّفاتهن، نمحي استجمات، نشجّعهن، نحمّسهن. هذا الeffort قد إيه صار له في جوجل؟ صار له فترة 5 سنين؟
صار له كتير، صار له أكتر من 5 سنين بلّش. ومن أول أيامي في جوجل وإحنا بنتطوع فيه وبييجوا عنا طالبات على المدرسة، طالبات مدارس على الشغل وبنعمل لهن جولة. بالضبط، قبل الكورونا كنا نجيبهم على المكاتب ونعمل لهم جولة. في مثال بس بدي أذكر مثال صار معي بالضبط قبل كم يوم، إنه بتحكي معي صبية اللي بتقول لي متذكرة إنه أنا جيت على جوجل قبل 5 سنين بجولة Mind the Gap، إنه كنا بعدنا بالثانوية ونتعرف على الهاي تك وكذا، فأنا آخر شوي باخلّص لقب علم حاسوب وبدي أبلش أدوّر على. واو! فيعني إنه هاي البرامج وكل هاي الأشياء إنه تأثيرها بنشوفه يعني بعد وقت طويل، بس في لها تأثير كتير كبير يعني، صح. حتى لو كل هذا الevent رح يأثّر بس على بني آدم واحد، فبيطلع الإشي بيستاهل. فكتير مهم برضه في الهاي تك إنه الناس يتطوعوا في كل هاي المجالات، بالذات إنه إحنا عددنا قليل، يعني إحنا 2% العرب في الهاي تك والنساء أخرى أقل وأقل. أخرى مرّة باقول لكم شكرًا صبايا إنه جيتوا، يعني أنتم كتير مصدر إلهام لجميع البنات والشباب. بدي نبلش ناخذ شوية أسئلة من الجمهور، في عندنا جمهور قاعد بالقاعة، بعرفش إذا بدكم تسألوا إشي. آآ تعالوا نبلش. واحد اثنين. أول شيء شكرا على الإيفنت الرائع، يعني إشي ميوحد ومنشوفش منه كثير. كنت بدي أسأل كدور الشباب، يعني برضه إنه إحنا عنا بنشوفش الإشي من منظور المرأة، وقد ما بنحاول نتحبر للحفايات اللي بتمروا فيها بكونش الإشي ممكن بشكل كبير. فشو بتحبوا تطلبوا من الشباب اللي بيحبوا يساعدوا وبيحبوا يشجعوا النساء في الهاي تك، إنه كعمال هاي تك كزملاء عمل، وبرضه شو يحكوا بالإيفنتس اللي مثل مايند ذا جابز وأشياء مثل هيك؟ نبدأ من السؤال مش البيت. سهل. يمكن نبدأ من البيت، إنه إذا أختي أو بنت عمي أو أي حدا من البيت بيقول لي عادةً هواية نحكي مع حدا هيك بنعرفش ونشجعه، مش كتير فارق. بس لمّا إحنا بنبدأ الإشي بنزوته على نفسنا، على البيت، على أختي الصغيرة، على اللي عنده بنات، هو عنده بنات، يشجعهن. هذا بافكر أكتر إشي بيعمل impact، لإنه بالآخر بيوتنا كلنا هي يعني حجر الأساس تبعنا، وهي المرجع تبعنا لكل إشي. فإذا البيت مشجع بافكر إنه هذا الإشي بيعمل أكبر تأثير على المجتمع. إنه هذا الإشي أكتر relevant بالتعليم. إنه بتذكر مثلا لما كنت مثلا أنا والشريك شتاف أو إشي، إنه كنت أحس دايما لازم أتحضر أكتر عشان أثبت إني أنا أحسن أو منيحة كفاية. فمش إنه هني كانوا عاطلين أو يحسسوني، لا، بس لأنه في هاي الروح إنه دايما البنت مش ملائمة هالقد لهاي المواضيع. فبتخيل إنه لا، حسسونا إنه مناح كفاية، إحنا بنعرف إنه إحنا مناح كفاية، بس أنتوا كمان حسسونا. بدي آخذ سؤال من اللايف chat. نشوف. سمعت كثير عن البروجكت تبع ال20%، بتقدروا تحكوا لنا عنه؟ بقدر أنا أشرح شوي عن ال20%. كل موظف في جوجل بيقدر في 20% من وقته يعمل مشروع ثاني أو يشتغل في مشروع ثاني في قلب جوجل اللي هو ما خصوش في شغله بشكل مباشر. أنا مثلا بعمل كثير تطوعات اللي هي خاصة في النساء والعرب. كتير صبايا بتطوعوا في مايند ذا جاب، فهي برضه جزء. في ناس بيشتغلوا مثلا 80% بالفريق تبعهم، 20% بفريق ثاني عشان يستكشفوا منتجات أخرى، أشياء جديدة، يشوفوا شو ملائم لهم من ناحية تكنولوجيا. فهذا بيطلع على كل واحد موجود في جوجل، وهدفه إنه يشجع الواحد إنه يطلع شوي لبرا، يعمل زوم أوت عشان تعرف إيش اللي موجود، وتحاول تعطي برضه للشركة للمجتمع بالطريقة اللي أنت بتشوفها ملائمة. الهدف إنه ما يقيدش الواحد إنه أنت قاعدة تشتغل 100% وخلص هذا شغلك، وفي عندك مجال تعمل كثير أشياء اللي هي خارج الصندوق شوية. خلينا نشوف كمان سؤال. أنت في سؤال من لايف شات واللي هذا نفسه. وإذا في بالجمهور حابين تسألوا عادي ارفعوا إيديكم واسألوا. في كمان.
في واحد منس آمم، اسألي. سامعينّي؟ سامعين، آه. اسألي. أنا سؤالي هو إنه حكيتوا قديش جوجل بتدعمكم، بس الدعم اللي سمعت عنه إنه سمعته كدعم لشغيل عادي، هل بتشوفوا إنه في كمان دعم سبيسيفي لإنكم أنتم نساء؟ وكمان إنه إذا أو إذا لأ، إذا في كمان أشياء اللي ممكن تتساوى بالمجال كلّه مش بس بجوجل نفسها، شو ممكن؟ الصراحة إنه جوجل شركة اللي كتير أوكي سامعين؟ جوجل شركة هي اللي بتحب كتير تدعم الأقليات بشكل عام، ومن ضمن هاي الأقليات هي النساء اللي كتير في إلها مبادرات تدعمها، مثلًا في عندنا كهيلات نساء في كل محل، يعني كهيلات نساء اللي بيشتغلن في إسرائيل، كهيلات نساء اللي بيشتغلن في حيفا، كهيلات نساء اللي بيشتغلن بتل أبيب. بافكر كمان لكل واحد من هاي الكهلوت بتعمل كتير إيفنتات، بتعمل كتير هرتزقات، كتير بتعملن يعني كتير أشياء إلهن specific تشجّعهن، تدعمهن، على أساس يكون عندنا هاي البيئة الصغيرة تبعتنا اللي إحنا ممكن تكون ناقصنا إذا بنطلّع على الصورة الكبيرة، بس على الصورة الصغيرة هي موجودة وممكن تفيدنا. واعتمد في ده إنه في panel زي هيك، بافكر هذا أكبر دليل إنه جوجل بتحب هذا البانل هو واحد من الإيفنتات اللي بتعملها مجموعة النساء في جوجل. وكثير بتشدد إنه كل الوقت يكون في بانل، كل الوقت في مش بس للنساء، طبعا برضه عشان يعرفوا النساء تبعت جوجل لبرا، وبخلال للمجتمع بشكل عام. ف مجموعة النساء في جوجل كثير فعالة في هذا المجال. أنا باقدر أضيف إنه كمان بالحياة اليوم يوم كتير موجود دعم. إذا باتطلّع على الفرقة اللي باشتغل معها قديش بتدعمني إنه كوني عندي متطلبات تانية عنهن. باشتغل مع 2 شباب اللي ما فيش عندهن عيلة، فحياتي غير عن حياتهن، وكيف كتير بيحترموا الصراخيم تبعتي بدي أروح أجيب الولاد، بدي آخُد الولاد على محل، باشتغل بساعات اللي هي غير عنهن، باشتغل بكير، هن ببلشوا متأخّر، بيلاقوا محلهن لإلي. قلنا سؤال من اللايف شات: قديش كان مهم المنتورينج اللي أخدتوه قبل ما بلشتوا شغل في جوجل؟ هل ماركتوا منتورينج؟ لا. لأ. قديش حسيت إنه الإشي كان ناقص؟ يعني قبل ما أنا أبدأ، لما بديت أخلص تعليم كنت عم بعمل البروجكت جمار تبعي، بروجكت إنهاء اللقب يعني بالتخنيون، وكنت عم ببدأ أدور على شغل. كان من ناحيتي هذا صيني، إيش بكتبوا بالتيور مسرا وإيش شو المتطلبات، كان من ناحيتي إيش أنا ما كانش عندي كورس بالتعليم يقول لي كيف ألاقي شغل بعد التعليم. والناس اللي هي زملاء لإلي بالتعليم اللي هن مش عرب كانوا كتير ساعدوني بهاي الشغلة، عن طريق كنت أسألهن إنه شوي أكتر يوجهوني، أو ناس اللي هي صارت بالهايتك أسألها وتوجهني هون وغاد. بس كان الإشي إنه أنا أروح وأدور على ناس تساعد. لو كان عندي هذا المصدر إنه أروح وأقعد مع بني آدم واحد بفهم يترجم لي هاي المسرات للغة أنا بفهمها، كان كتير الإشي بيساعد أكيد. أنا ما خدتش mentoring بشكل فورمالي، كان عندي أبوي بتحُم صار له حوالي 27 سنة، ووقتها لمّا صرت بالسنة الأخيرة بالتعليم حكى لي: "طيب إجا الوقت إنه تسجلي لمسرات student." ووقتها هو حكى لي: "بتفوتي هون وبتعملي هيك ولازم تعملي هيك ولازم تعملي هيك." فأفكّر لولا إنه ما حداش مسك في إيدي وحكى لي أوكي إجا الوقت، يمكن كنت باتأخّر أكثر. هسه بالنسبة للناس اللي بدها تاخد دعم مشابه، اللي ما فيش عندها حدا بالعيلة، ممكن حدا اللي مفتح لهذا الإشي، زي ما حكيت قبل، في عنا كثير في المجتمع مبادرات اللي
حرفيًا الهدف تبعها تمسك حدا واحد على واحد، تحكي له إسا أنتِ اعمل هيك، إسا أنتِ اعمل هيك، كده دايمًا الواحد يدوّر على mentoring والإشي متوفّر بس دوروا عليه. بوافق الصبايا إنه المنتورينج كثير إشي مهم، فأي تقنية بتسمعوها عن المنتورينج فوتوا فيها وحاولوا استفيدوا. كل منتور طبعا مختلف عن منتور، مش إذا كان عندك منتور واحد في حياتك خلص يعني خلصت ما عليك. كل منتور بتتعلم منه إشي جديد وبعطيك إضافات جديدة اللي تقدر تستغلها في الكاريرة تبعتك. هذا نشوف السؤال اللي بعده. I am a student in research field. Can I enter Google in such field or do I need to work on other skills? What are the most important skills to have? شو رأيكم صبايا؟ في حدا منكم تشتغل معهد ثابت في الريسيرش؟ اوكي انا بنفع اجاوب. في كثير تيم في جوجل بيشتغلوا ريسيرش في كثير منتجات، فحتى بالريسيرش والام ال في مجال الواحد يفوت على جوجل، بس بده يلاقي بالضبط الشيء اللي هو بحبه. ريسيرش هو كثير مجال معروف في الشركات، في محلكات كامله اللي هي بس ريسيرش. في الهيلث مثلا في عندنا ريسيرش، في التكست تو سبيتش في ريسيرش، فمجال كثير واسع. السؤال اللي بعده. كل الاحترام على البانل، شكرا. فكرة مبادرة رائعة، شكرا. كنت بحب أسأل عن الفرص في جوجل بمجالات غير الهندسي، شو إمكانيات الانخراط، أي أقسام موجودة؟ شادن حكت عن شو كان المجال تبعك؟ أنا ديجيتال ماركتينج. صبايا بتعرفوا بدكم تحكوا إشي عن الليجل أو الادفرتايزمنج؟ اشتغلتوا مرة عن الإشي مع الإشي أي حاجة؟ طيب بقدر أنا أحكي. تحكي شادن أنت. إنه بقدر أقول بقدر أعطي الشغلة من محلين، كمان من محل إنه في وظائف زي اللي أنا بشتغله بيجوا من مثلا خلفيات اللي هي منها كمان حسابات، محاماة، بيجوا بيشتغلوا بأشياء مختلفة بالديجيتال ماركتينج أو بالسيلز أو ماركتينج عموما. بس بدي أقول إنه الشرك الكبيرة، شرك الهاي تك، هي عندها قسم ليجل وعندها قسم ماركتينج لنفسها، كمان جوجل بتسوق نفسها، وعندها قسم اللي هو سيلز. فشركة الهاي تك هي مش بس مواضيع الهاي تك نفسها، وكل المعتفت كل الإطار في عليه طلب طبعا. بدي أضيف برضو إنه في كثير وظائف في جوجل هي مش هندسة وبيشتغلوا في قلب الفرق تبعات الهندسة زي ديزاين، حفايات مشتمش. فكل هاي الأمور جدا مهمة للمتسرين اللي في جوجل، مش بس هندسي طبعا. المختلف شوي بهاي المواضيع وبين الهندسي إنه تقريبا مثلا هون في البلاد في تل أبيب وفي حيفا 80% من الوظائف هي وظائف هندسي، والباقيات هي وظائف اللي هي مش هندسي، ولذلك أنتوا بتسمعوا عنها ممكن أقل. هناخذ كمان سؤال. في أهمية للعلامات ومعدل التوأر؟ إنه مش راح نحاول نجمل الحقائق. أفكر إنه في كثير أهمية للمعدل النهائي للتوأر، لأنه بالنهاية هذا الإشي اللي أنت بتثبت فيه للشركة إنه أنا عملت توأر معي لقب. بس ممكن الواحد يكون عنده إنجازات ثانية في حياته زي كيف أنت حكيتِ اشتركتِ في هاكاثونات، في ماراثونز، أو ممكن يكون عامل بعرفش أبليكاتسيا، ممكن يكون عامل أتاري معين، أشياء اللي في اليوزماء الشخصية تبعته أو حتى في إطارات معينة يعملها اللي ممكن تثري الCV تبعه الكرة حيّم، اللي يحاول يغطي شوي على العلامات. باحس بس إنه المعدل أكتر مهم لمّا هاي مثلًا الوظيفة الأولى، يعني بعدين بعد ما تشتغل كمان وظيفة تخيل ما حدا بيرجع بيسألك على معدل التوأر. إذا أنت ناوي أو أنتِ ناوية تكون هاي الوظيفة الأولى كده يكون معدل عالي.
بس بعدين بتخيلش كتير بفرق. بدي أشدد بس على هاي النقطة، إنه لما أنت طالع من جامعة مباشرة بدك تدور على شغل، فيش عندهم ولا أي طريقة يفهموا إذا أنت شاطر تعرف تشتغل ولا لا غير العلامات. فمهم جدا يكون في عندك أساس اللي هو العلامات، إلا إذا زي ما حكوا الصبايا في عندك أشياء ثانية اللي هي مشاريع إضافية اللي تقدر تثبت لهم إنه أنا بني آدم قد حالي خذوني أشتغل يعني، فوقتها بغطي شوي على العلامات، ولكن العلامات هي أساس جدا جدا مهم. عندنا وقت لأخرى أسئلة؟ السؤال اللي بعده. شو متطلبات التسجيل للسمر انترنشيب وقد ايه عادة مدتها وهل تنصحوا فيها؟ أنت عملتي summer internship. بس بعده في طبعا حكيتش عن حالي بالأول، بس أنا بلشت في جوجل كطالبة في برنامج اسمه ستيب اللي هو السمر انترنشيب اللي بتسألوا عنه، اللي هو برنامج بيكون بالصيف 3 أشهر للطلاب، وبيكونوا في مراحل أولية في اللقب تبعهم، سنة ثانية يعني اللي بعدهم مش واصلين للآخر، وبيشتغلوا في وظيفة كاملة بكل الصيف، وبيشتغلوا بأزواج. فمتطلباته هي بالضبط زي متطلبات باقي الانترنشيبس في جوجل، لازم يكون معك قطع بالضبط عند العلامات العالية، لازم يكون عندك علامات عالية، وبعدين تعمل مقابلات شغل بالضبط زي الانترنشيب العادي، بس انه باخذوك بفترة اللي هي مبكرة يعني في اللقب، وبتشتغل وظيفة كاملة، وبعدين بتنتقل منها لانترنشيب عادي، ومن غد بتكمل طريقك يعني. هو زي كأنه يعني تحضير لانترنشيب، فهو بالضبط زي الانترنشيب العادي. السؤال اللي بعده. هناخذ كمان سؤال، آخر سؤال آخر سؤال. طيب طيب فيش عنا وقت لكمان سؤال. بدي أشكر جميع المشاركات. بدي أطلب منكم بس إذا بتقدروا تعطوني جملة أخيرة، نصيحة أخيرة هيك بالآخر لمين بفكر يتعلم أو يفوت على الموضوع عشان ننهي فيه البانيل لكل المستمعين. نصيحتي هيك بكلمتين إنه تخافوش، إنه مبين من بعيد إشي بيخوّف وممكن ما نلاقيش حالنا فيه، بس المجال كتير حلو بيفتح أفق وسيع، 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 والدنيا رايحة لهون لهاي الجهة. واستعملوا المصادر الموجودة في مجتمعنا عشان توصلوا لهون. إذا عندكم الحب للموضوع ولا تفكروش ولا مرة، لإنه كتير متجمل. شو متجمل بالعربي؟ بيستاهل، كتير بيستاهل من كل النواحي، كمان من ناحية شخصية، وكمان من ناحية تقنية كتير في الواحد إيش يتعلم ويتطور، ولمجالات كتير وسيعة، ولأفق كمان تاني. باقول لكم إذا بتحبوه عن جد go for it. الموضوع كتير حلو، ومجالات الشغل حتى أحلى من من فترة التعليم. روحوا واستغلوا كل حدا ممكن يساعدكم، لإنه الطريق مش هوينة بس أنتم قدها. أنا باحب أقول إنه اليوم في كتير اهتمام لخلط العرب، حتى الشرك صارت تفهم إنه في قوة عاملة كتير يعني جودتها عالية بالمجتمع العربي، وصاروا يدوروا إنهن يخلطوا آمم ناس من المجتمع العربي بالشرك، ويعلّوا التعددية، كمان التعددية أثبتت ب بكتير أبحاث إنه بتحسّن اتخاذ القرارات لمّا اللي عم بياخدوا القرارات جايين من خلفيات متعددة، فولا مرّة تحسّوا إنه حدا عاملكم جميلة إنه بده يشغّلكم عنده. لمّا بتروحوا على الرأيونات روحوا وأنتم حاسين إنه هن بدهن إياكم، مش أنتم بدكم إياهن، وبالذات إذا بتاخدوا يعني عرض عمل
ما تستحوش إنكم تفاصلوا أو ما تستحوش إنكم تطلبوا كل حقوقكم. خدوا الإشي إنه أنتم يعني إشي كتير ثمين للشرك الهاي تك وهن عم دوروا عليكم. بوافقكم جدا صبايا. بدي أشكركم كمان مرة على المشاركة في البانل، كتير فخورات فيكم، كتير مبسوطة إنه إحنا موجودات في فورم نقدر نحكي فيه عربي نساء بين بعض، ونكون أو تكونوا موديل للنساء والعرب اللي موجودين عندنا في المجتمع. شكرا كثير لكم، وشكرا لجميع مين تابعنا في اللايف ستريم.